بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم على بركة الله تم إكمال غرفة أخونا الغالي عباس الحجامي من أهالي الديوانية. اليوم الغرفة design جديد، شغل جديد، ديكور جديد. الغرفة صاج 5 ملم داخل وخارج. الصبغ مالتها أبيض حراري. الدنقة مالتها زان الملكي. تعال حسون راونا اياها. الصاج مالتها 5 ملم وجود داخل وخارج. التغليف مالتها صاج ايضا. شغل مالته درجة أولى. تفاصيل الغرفة رفين من هنا، رفين من هنا، غرفة علاقة وغرفة علاقة. احنا عنواننا النجف الأشرف، ناحية الحيرة، شارع الطول. لا تنسون الاشتراك بقناة حمود النداوي وتفعلون الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد. تعال راويني هنا تفاصيل. مشيلي. رف هنا وتعلاقة. تمام. عباس الحجيمي والد العام، اول عام اجى اخذه من عندنا غرفة، شاف الشغل وعجبه، رجع مرة ثانية علينا وجا اشترى غرفة ثانية. راويني بعد هاي التفاصيل. ايضا رف تعلاقه ورف تعلاقه ورفين. مثل ما عودناكم احنا كل يوم نجيكم ديكور جديد، design جديد، وطرازات حديثه احلى.